السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الغسالة عندي مرة واحدة كده يا جماعة وقفت خالص، فصل الكهرباء. تمام. حصل قفلة وفصل الكهرباء. فكيت الظهر بتاعها عشان ابص على الاسلاك، كل حاجة تمام. قمت فكيت الوش من فوق. بعد طبعا ما رجعت الاسلاك لقيت الاسلاك كلها سليمة. فكيت الوش دوت من فوق بالطريقة ديت، مسمارين بيتفك من ورا. ورجعت برضو على الاسلاك ديت، مفيش اي مشكله فيها. بصيت على اللي ورا ده، اسمه كاباستور او بيسموه منع شوشره او بيسموه مكثف، اللي هو ورا خالص ما فيه صامولة 13. طبعا مش باين منه حاجه، فاضطر ان افكه. فكيته كده بالمنظر دوت. وفي سلكتين. السلكتين دول بفكهم بحذر طبعا، عشان خاطر ده ممكن يكون فيه شحنه كهربائيه. فطبعا انا بصور لنفسي، فانا هفكه دلوقتي، هفصل الفيديو وافكه بزراديه عازله، عشان خاطر الشحنه الكهربائيه اللي فيه ما تكهربش حد. مجرد شد بس بالزرادية او البنسة. تمام اهو، طلع كده اهوت معايا. كده انا هو في شحنة، فانا عاوز افصل الشحنة الكهربائية ديت او افرغها عشان ما تكهربنيش. فبجيب حاجة معزولة زي كده، مفك زرادية زي ديت، اي حاجة. المس الطرفين ببعض واصبر ثانيتين تلاتة كده. كده انا بفرغ الشحنة. كده المفروض خلاص الشحنة كده اللي فيه اتفرغت، والدنيا كده امان ان شاء الله. خلاص مفيش اي حاجة فيه خالص. تمام. هنجيب واحد تاني زيه بالظبط، يعني نشتري واحد تاني زيه بالظبط، نفس القدرة بتاعته. لأن التاني ده كان منفخ شوية، فكان أكيد العيب فيه إن شاء الله، هيطلع فيه المشكلة فيه بإذن الله يعني. وسعره رخيص مش غالي. نفس القدرة مكتوب عليه 20. لأن التاني كان منفخ من الجزئية ديت. القدرة بتاعته 20 أهيت. ودي الصامولة 13 اللي احنا فكيناها، بيركب من هنا. ودي الأطراف بتاعته. الأطراف لو اتلخبطت مش مشكلة، هما الاتنين واحد. يعني السوكت اللي بيركب الاتنين واحد. ده مكان دوت مش فارقة، المهم في الطرف ده بيركب في الجنب ده، وفي الجنب من الناحية التانية. الموضوع سهل وبسيط يعني. أنا ركبته اهوت بالمنظر دوت. الصامولة 13 برضو. أشغل الكهرباء، الحمد لله اشتغلت. الغسالة ابتدت تشتغل. الحمد لله تمام كده الدنيا. نوعا ما أمان أمان. هصبر عليها شوية كده وأشوف كده الدنيا فيها إيه. طبعا الغسالة كانت مليانة غسيل وكل حاجة لما عملت قفلة يعني. الحمد لله كده تمام مفيش مشكلة خالص. كده أنا اطمنت على الغسالة. هرجع بقى كل حاجة تاني تركب. اجيب الوش اركبه، لان أنا كنت خلعته اللي هو بمسمارين من الظهر. بسيط خالص. موضوع بسيط يعني. وهركب المسمارين. وكده الحمد لله كده انا سايبها شغال لحد دلوقتي، ورب يكون الناس كلها استفادت من الفيديو دوت، ويكون خير بإذن الله.